عليكم النهاردة هتكلم عن محاضرة الكف. خلاص، كف فارماكولوجي. تمام، خلينا نبدأ. دي محاضرة كاملة. خلاص، هبدأ بس بأول حتة فيها كده introduction صغير. هنستلف ورقة من تيمز. تمام. أول حاجة بس إن احنا نبقى عارفين الفرق بين الأكيوت والسب أكيوت والكرونيك بالأوقات بتاعتهم. دي أقل من 3 أسابيع، ودي أكتر من 8 أسابيع، ودي اللي في النص اللي هو من 3 ل8 أسابيع. خلاص، دي مهمة جدا. تمام. تاني حاجة management of cough. عندي حاجة من الاتنين: يا إما هعالج السبب أساسا اللي كان اللي ورا الكف. يعني مثلا في حاجات معينة خلاص ممكن تعمل لنا كف، فإحنا هنعالج السبب الرئيسي. تمام. بس فإحنا كده بنعالج السبب اللي جاب لنا الكف. تمام، ده كده ال specific treatment. ممكن نعمل حاجة تانية اللي هي non specific treatment، اللي هو يعني ثيرابي لإيه اللي هو symptomatic treatment. تمام. طيب، بالنسبة للسبيسيفيك فهم دول الحاجات والتريتمنت بتاعتهم ما فيهاش حاجة تتشرح قوي. تمام. اللي احنا هنتكلم فيه اكتر حاجة النهاردة هو النون سبيسيفيك او السيمتوماتيك تريتمنت. السيمتوماتيك تريتمنت ده حاجة من الاتنين: الكاف دي يا اما دراي يا اما برودكتيف. تعالوا هنا نبدأ بقى نطلع نبص عندنا هنا فوق، هنلاقي ان احنا مقسمين المحاضرة. عندنا الدراي كاف والبرودكتيف كاف. ايه الفرق بين الاتنين؟ الدراي كاف ببساطة مفيش سبيوتم، انما البرودكتيف فيها. طيب، فالابروتش بتاعتنا من الناحية دي ان احنا بنعمل ايه؟ لما يكون مفيش سبيوتم احنا بندي انتي تاسيفز اللي هم المفروض شغلتهم ان هم يوقفوا الكحة او يقللوها. تمام. بس لما يبقى عندي برودكتيف كف السبيوتم ده موجود، انا ممكن ادي ميوكوليتكس اللي هي حاجة تدوب السبيوتم اللي موجود. تمام. او اكسبكتورنت تخلي البيشنت يكح او تحفز ان البيشنت يكح او يطلع السبيوتم اللي جوه ده يخرجه بره السيستم. بس فالميوكوليتكس والاكسبكتورنتس بنستخدمه في حالة البرودكتيف كف، اما الانتي تاسرز في حالة الدراي. ودي التقسيمة الأساسية بالنسبة لنا، اللي هو يعني البيشنت اصلا البداية بتاعت زي ايه المايند ماب بتاعتنا، ان احنا اول حاجة هي دراي ولا برودكتيف، ومن هنا نبدأ نفكر. طيب تمام، خلينا نبدأ نتكلم عن الدراي. اول حاجة الوحيدة اللي فيها هي الانتي تاسيفز. دول مقسومين لحاجتين: peripheral وسنترال. ايه الفرق؟ الكف يا اما بتكون يعني آه، نقدر نوقفها بان احنا ندي حاجه peripheral في اللنج نفسها، او ندي حاجه central بتاثر على المخ. يعني الكف سنترز اللي في المخ هم اللي بيدوا السيجنالز ان الكف تحصل. فانا يا اما اقدر اقطع من هنا او من اللنج نفسها. طيب، البريفرال عندنا حاجتين: الستيم وحاجه اسمها بنزوناتيت. كل واحد فيهم فيه حاجات بسيطه خالص هنتكلم فيها. بس الستيم ده اكتر حاجه تشيب واكتر حاجه يوزد واكتر حاجه بسيطه وما فيهاش سايد افكتس تقريبا. ان هو اللي بيشتغل من هو بيعمل مويستشر او مويسترايزنج افكت على اللنج، فبيقلل الاريتيشن. هو سبب من الاسباب اللي ممكن تكون peripheral للكف هو الاريتيشن، فاحنا كده قللنا الاريتيشن. تمام. البنزوناتيد ده ليه لوكال انستاتيك افكت. خلاص، وحاجه مهمه بس ان هو كونترا انديكيتد مع البريجنسي. يعني فهي مزنوقه هنا جت بعدين، بس هو ما ينفعش نديه في البريجنسي. الشغل بتاعتنا هو local anesthetic effect peripherally. تمام. النوع التاني من الانتيتاسيفز الحاجات اللي بتشتغل سنترال او بتشتغل على الكاف سنترز، ودول حاجتين. هما قصدي اوبيويدز. هما الاوبيويدز دول حاجتين: يا اما كودين يا اما ديكستروميثورفان. خلاص، الكودين ده اتعمل منه حاجه جديده اسمها فلوكودين، وده يعني تطوير زياده منه سنه. بس يعني خلينا نتكلم كده نبدا من الاول خالص. الكودين اكتر حاجه specifically او characteristically ان هو بيعمل dependence، بيعمل زي ادمان. فعشان كده دلوقتي ما بقاش بيستخدم. الفلوكودين ده الجزء الدواء قصدي المطور سنة منه، والديبندنس فيه اقل. ده برضو مش widely used. اكتر حاجة بقى used دلوقتي واكتر والحاجة تقريبا اللي هتبقى موجودة في الصيدليات دلوقتي اللي هو الدextromethorphan. الدextromethorphan ما فيهوش dependence. دي حاجة مهمة جدا فيه، ان هو selective opioid، فيه selectivity اكتر من الادوية التانية، وهو الوايدلي يوزد ناو، فهو ده اكتر واحد بنستخدمه. تمام كده احنا اتكلمنا، قلنا خلاص الدراي فيها الانتي تاسرز اللي هم يا اما peripheral يا اما central، وقلنا البريفرال الستيم والبنزوناتيت، والسنترال اللي هم الاوبيويدز. يعني في منهم الثلاث ادويه دول اللي هم اول نص فيهم الكودين والفلكودين، دول اخوات مع بعض. وتاني حاجه الدextromethorphan. تمام.
ندخل في جزء البرودكتيف كف، وده في حتة صغيرة اللي هي الاكسبكتورنتس، والجزء الأكبر اللي هو الميوكوليتكس. الميوكوليتكس زي ما قلنا هي بتشتغل في الأساس على إنها بتدوب السبيوتم ده، فهي بتقلل الفيسكوسيتي بتاعته. تمام. فاحنا عندنا قصدي 4 أدوية بيشتغلوا بثلاث طرق أساسية عندنا، اللي هم هنتكلم عنهم دلوقتي، بيعملوا الجول ده إن هو احنا بنقلل الفيسكوسيتي. اول دواء فيهم اللي هو اسمه بروم هيكسين. تمام. في الصيدليات بره المفروض الاسم او الاسم التجاري بتاعه بايسلفون، بس المفروض الاسم بتاعه اللي احنا بنستخدمه بروم هيكسين. تمام. ده بيعمل ايه؟ ده بيدخل، يعني احنا عندنا مثلا الميوكس عشان يتكون بيبقى له precursors، يعني المكونات او الانجريدينتس اللي في الاخر بتعمل لنا ميوكس. تمام. ده شبه واحد فيهم بس هو ديفكتيف. فعملية تصنيع الميوكس العادية مثلا هنفترض انها كده، فبتطلع لنا ميوكس متماسك وجامد. هو بيدخل في النص ويطلع لنا ميوكس بايظ. الميوكس البايظ ده مش فيسكس، ما بيبقاش ماسك نفسه، بيبقى ليكويدي اكتر. فهو بيكون انالوجس للميوكس بريكورسور، بس بيعمل ديفكتيف ميوكس. فهو بيدخل كده، يعني حركة خبيثة ان هو ايه، يدخل يبقى من ضمن المكونات فيعمل ميوكس، بس الميوكس ده يطلع بايظ، مش بيشتغل كويس، يعني بيطلع ليكويدي. فبيبقى ايه، زي ما قلنا حقق الجول ان هو الفيسكوسيتي بتاعته اقل. تمام. طيب من ضمن الحاجات اللي هو بيعملها بقى ان هو بيأفكت الاستومك ميوكس كمان. زي ما احنا عارفين الاستومك فيها ميوكس، فلما الميوكس بتاع الاستومك كمان يبقى ديفكتيف ويبقى ليكويدي وما يبقاش عامل الفانكشن بتاعته صح، ده ممكن يعمل اريتيشن. دي من ضمن السايد افكتس بتاعته، وعشان كده بيبقى كونترا انديكيتد في البيبتيك ألسر. لو حد عنده بيبتيك ألسر وانا قللت الفعاليه بتاعت الميوكس اللي موجود اصلا، فدي هتبقى مشكله، فعشان كده ده كونترا انديكيتد هنا. تمام. تاني دواء عندنا في الميوكوليتكس هو الامبروكسول. وده طريقه او الميكانيزم في اكشن بتاعته مش فولي اندرستود، بس الاساسي ان هو بيستيموليت سيرفاكتنت ريليز من تايب 2 نيوموسايتس في اللنج. ده الميكانيزم بتاعه اللي احنا المفروض نعرفه. تمام. بعد كده عندنا الاسيتايل سيستين والكاربوسيستين. الميكانيزم بتاعتهم واحده. تمام. بس فيها حاجه اضافيه في الاسيتايل سيستين. خلينا نقول الميكانيزم بتاعتهم ايه. هو بيديسولف الدايسلفايد بوند، بان هو مثلا عندنا هنا سلفر وعندنا هنا سلفايد، بيعملوا سلفايد دايسلفايد بوند. خلاص. هو بيدخل يحط هنا الاتش دي ويحط هنا الاتش دي، فهي البوند دي بتتفك. فعندنا مثلا دي كده الميوكس خلاص تمام متماسكه كويسه جدا، الاس هنا ماسكه في الاس هنا. لا، البوند دي هتتكسر بان هيجي كل اس فيهم هيمسك فيها معاها واحده اتش، هيمسك هنا معاها واحده اتش، هيمسك هنا معاها واحده اتش، بس فتسيب، فيبدا يفقد الفيسكوسيتي بتاعته برضو ويبقى ليكويدي، زي نفس الهدف بتاع الدواء اللي قبله برضو واللي قبله، ان هو في الاخر النهايه هيبقى عندنا دوبنا الميوكس. تمام. اخر دواء بعده اللي هو الكربوسيستين، هو بيشتغل بنفس الميكانيزم، بس نسينا اقول هي حاجه في الاستايل سيستين. ده بنستخدمه عشان نريزولف الباراسيتامول توكسيسيتي، ودي حاجه كاركترستيك ليه ان هي مش موجوده في الادويه التانية. ان احنا لما يبقى عندنا مثلا باراسيتامول اوفر دوز او توكسيسيتي، من ضمن الادويه اللي احنا بنستخدمها علشان نحل المشكله دي بيكون الاسيتايل سيستين. تمام. طيب اليوزز بتاعت الميوكوليتكس في السي او بي دي، بنستخدمه بعد العمليات بوست اوبريتيف، بنستخدمه في حالة الكرونيك ساينوسايتس. وزي ما قلنا الاستاليسيستين بنستخدمه في حالة الباراسيتامول توكسيسيتي. تمام. نرجع لآخر حاجة خالص عندنا بقى اللي هي الاكسبكتورانت. تمام. دول برضو زي ما قلنا برودكتيف كف، بيشتغلوا بان هم بيزودوا الميوكس فوليوم. طب ما احنا كده هنقول عندنا مشكلة، ازاي احنا بنزود الميوكس واحنا مشكلتنا اساسا الميوكس؟ لا، هنا لما بنزود الميوكس فوليوم كده احنا بنحفز الجسم ان هو يطرد الميوكس ده، او ان المريض يكح الحاجة اللي موجودة مثلا. ده مش وايدلي يوزد قوي زي اللي قبلهم، بس دي تكنيك موجوده، ان احنا بنزود الفوليوم فينكحه او نعمل له اكسبل بره. تمام. فدي بتاع. طيب عندنا حاجتين فيه، البوتاسيوم ايودايد والجويفيسين. مش محتاجين نعرف عنهم اكتر من ان هم بيزودوا الووتر كونتنت بتاع الميوكس، فهو بيزيد الفوليوم بتاعه، يعني بيكون بيحفز ان هو يطلع بره. بس كده دول الاتنين بتوع البرودكتيف كف. خلاص خلصناهم، وادي قلنا الدراي. وبس كده. برضه لو حد عايز يبص يقرا التيمز بيبر فيها تفاصيل اكتر من الحاجات اللي احنا لسه قايلينها دلوقتي.